وانت مخيم عليك كم يوم على ماكو خيون. العباس كان غير حطوا وحذاي بيت حمود، حطيت بدار ذيك وحطوا وحذاي من دون الوادم ولا زرعيت الجبيله، وظليت هسه بالضيم يا حال. انا هيك وهيك. حشاشاتي بعيد، هم يلا اخذ الوادم شراكة، يجطون النص وياخذون النص. بالحشيش. يا خطيه ظل العباس بدا زاد تاخذ كويره مثل شيء بيها مجال. هم كويره نعم الله. اي كان ما حد يمر علي. ونذبه وين ما كان، على خالديه على كل مش يا تلقى تكلم. كان عيب اجي للسوق دائما. العباس صدفة علبة يوم. الله كريم. بس هو مو زين عيب تشوفه هو عدل عدل. لا هذا اخوه ما يرضى يشوفه. لا والله بالغلبن. إيه؟ نضرب عليه وعيب يجي يشوفه. لا صلب هذا هو علوي. كان اغسل باولاده يروح من جري يحش. تعالوا لي عيب يضرب على ابنه. قال له خليه يولي ما شحش عند واحد. ما قلت له التحسين. قلت له جاي يموت كنت تضرب عليه. إيه؟ قال خلنا منه يولي. هذا شيء صلب. شنو هذا؟ بس هو من دون بيت شغل. علي على بيت مهاوي. شو عين من بيت مهاوي؟ لا خاف راحت ريحه. ريحه بس بيت مهاوي ما يريد احد، كل من ما يريد. بعد انا ما عاد من بيت اللي خان امه. تعال اركب العباس، تعال تعال اركب جدي.